السبب الحقيقي لاعتقال الصحفيين الجزائريين البارح من طرف مسؤولين الامن المغربي، هما المسؤولين الامن المغربي قالوا باللي مواطنين تاع المغاربة اشتكوا من الصحفيين الجزائريين، لكن الحقيقة البارح بعد مباراة الجزائر ونيجيريا في المكان المختلط تاع الصحفيين باش يديو تصريحات تاع اللاعبين، جابوا كارطونه تاع الياغورت، جابوها لتما باش الصحفيين ياكلوا. ايا راحوا الصحفيين تاع الجزائر باش يرفدوا ياكلوا الياغورت، واحد صحفي مغربي راح اغتنم الفرصة باش يصور فيديو، زعما الصحفيين الجزائريين ملهوفين على الياغورت ويرفدوه زعما ويبارطاجيوه. شتو الخبث، شتو النذاله، الحقاره وين توصل بهم. زعما وشنو، جبتوا الياغورت باش ياكلوه الناس، علاش كي يروحوا يرفدوه تروح تسابق باش تصورهم زعما باش تبارطاجيها باللي ملهوفين؟ هذه هي الحقيقة. الحقيقة هي انه الصحفيين الجزائريين ما حبوش الاساءة لكرامتهم.